السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي جريدة الحدث 24، مرحبا بكم معنا في هذا المباشر من العاصمة العلمية للمملكة مدينة فاس. بالضبط كنتواجدوا في حي المرجع مع هذا السيد هذا اللي في الشمال ديال الصورة، هذا السيد هذا اللي كيقول أن الأخت ديالو تاق فيها، قالت له هما مستفيدين وقالت له غادي نبني أنا وياك، ولكن تعرض لواحد عملية النصب من طرف ديالها حسب ما قال هو، ونخليكم معاه. فطبعا أنا ما كنتبنى الرواية ديال حتى شي واحد، فقط غنوصل الصوت ديالو. وهذا الجار ديالهم اللي معنا في الصورة أيضا اللي غادي حتى هو بغى يتكلم بخصوص هذه القضية، نخليكم معاه هو اللي يشكي لنا شنو اللي واقع. السلام عليكم. السلام عليكم. السمية ديالك قبل ما تذكر لي السمية ديالك. بازي عزوز مستفيد، أنا والأخت ديالي كنا ساكنين في دار المراز، استفدنا من دار المراز، جابونا هنا للمرجع، طريق المقدسة دار المراز، من تماك استفدنا، ريبونا وجابونا لهنايا. بالنسبة 335 رياض الزهور المرجع كي كتشوفوا، هذا هو الاخت ديالي. حنا ما عندناش بلاصة بينا الفلوس باش غادي نبنيو، عطاوكم بثلاثة، عطاونا بثلاثة بينا. هاد السيدة تكلفت بالبني، قالت لك بينها 12 وهي تبني لنا، عطيتها الثلث الكراج، عطيتها البرطمه الاولى وطلعتني البرطمه الثالثة، وداير معاها في الوثائق بان تفيني les finitions، تامة اصلاح finition. واخا خويا نسولك السي، الاخت ديالك واش كدير المقاولات؟ لا الاخت ديالي ما كدير لا مقاوله والو، غير تسلطت على هادشي هذا، مشات دبرت على الفلوس، باعت الكراجات، شدت مع السيد الفلوس بهم باش بنات. نصبت على السيد كتقول له نرد لك فلوسك، مازال ما كملتش معاه راه معاه في المحكمة. وانا كيما كتشوفوا الاخوان ها انتم النتيجة، ها الدار كلها داير معاها finition. واش هاد الدار هادي سميتها finition، ها انت كي كتشوفوا، ها الشقق، ها المداخل عليا. قبل ما هادشي هذا راني درت واحد البث مباشر، راني لقيت سلوكه دايرين لي غير سلوكه، ما كاينش tuyau، ضربه عليهم بياضه، كانت تشعل فيا العافية، جالس انا ولادي كنسمع الطرطيق، طفيت ال compteur، مشيت عند ال électricien، جبت ال électricien، بقى كيحفر، لقى المشكل، لقى كلشي دايز، installation كلها غير الخيط، tuyau ما كاينش. شحال دابا هاد الدار هادي باش تبنات؟ تبنات في 2021. 2021 كلشي ولا كيبان دابا. دابا الشتا ما كناش، دابا ملي طاحت هذا العام الشتا مجهده هو بان العلم، هذاك راه الشتا كتقطر عليا كلها هبطت، هذيك راه كلها الشتا راه كله كينقط كيهبط، ماشي غير هنايا، راه عندي الدار كاملة كلها كتقطر، عندي بالنسبة للسطح حتى هو la mosaïque محفره كلها مغشوشه، ما دايرة ال ciment نهائيا، الحيوط كلهم ما فيهم لا ciment لا والو. ها انتم كتشوفوا الاخوان، الا كاين شي ciment ولا كاين شي حاجة انتم، انا مهدد في اي وقت، surtout هذا الجزء هذا راه يطيح عليا في اي وقت في اي لحظة.